اشقد صعبة اذا سموك فلاح ومن دون الارض بس شقتك بور تستنكف عليها وتطلب الماي وتطربس وتكرب وانت ناثور، تنثرها صحيح وترسم فروك وتهوه اذا حط بيها عصفور، وودك من كثر ما غثك العار تشغللها برشنها 12 ماطور، ويصفي الزرع سنبل وانت مشتاق وعود السنبله من الثقل مكسور، تمشي تسجم لهن ارقى دواس وقلبك على الحصاد يصير مجمور، وتحصدها المنايل والبواذير ولا عود بزايز يظل وزدور، وتحزمهن مخالف كلش كبار اشتقل مخلفة عنبر زارع بهور، وتبد انت بكنس مسطاحة الهام وتذب هامك مخالف داير يدور، ينداسن صحيح وتقلب الهام ويرد راعي المدار بهامك يدور، تنكثهن بهمه وتطلع البوه بالذكر القديمة مربد مكسور، وتجهول طعامك بالمراويح واللي يعصي بطبق ام بيتك يغور، وتجي كفاف الجسم حدرة شيايل والصركال واجف وجهه مشرور، اطلعتها الصركله وهي حصة الماي وملات الارض ما ظن منكور، وانشال الطعام وانت موجود ولا حتى نعم الله وماكو مشكور، هضيمه مثلك يسمونه فلاح والى بس السبوس وقيمتك شور.